نظم إن فرينكو خليلك فويس مسج. شاعر محمد عثمان جامعي. ترجمة رحاب مصطفى. رسالة خليلة الصوتية إلى إن فرينك. يا إن فرينك، أنا خليلة، عمري 16 عاما. أنا أيضا كنت قد حاولت أن أكتب مذكرات. كنت قد كتبت بالفعل بعض الصفحات والكثير من الحكايات عن انهيار جدران بسبب سقوط القنابل، وعن أطفال مفزوعين في أحضان أمهاتهم، وعن ثبات أب بعد أن غمر التراب على ابنه، وعن راية ترفرف ذات ألوان ثلاث منسوجة من القمصان المشتعلة، وعن أناس تدوروا جوعا لأيام حتى حصلوا على بعض اللقيمات، وعن أمسيات في ظلمة الليل من الضحك والغناء، وعن العيش في الخيام بعدما كانت تحتضن البيوت. يا إن، ولكن بسبب النيران التي تهطل من السماء احترقت بعض الصفحات، وبعضها غرق في دماء أخي الذي كان عمره عاما واحدا، والبعض الآخر فشل في وقف نزيف جرح أبي. وذات يوم شعرت بالخوف فهرعت، ووجدت أن الأطفال قد نثروا بعض الصفحات في الهواء. وذات ليلة بتر الأطباء كلتا يدي ذات الجروح العفنة على أضواء الهواتف المحمولة، وعندها بترت آمالي معهما أيضا. وفي اليوم التالي نظرت إلى يدي المبتورتين وإلى القلم الموضوع على المنضدة وبكيت. يا إن، هل تسمعين أصوات غارات تلك الطائرات؟ عفوا، ربما تكون هذه رسالتي الأولى والأخيرة لك.